السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لمن أرسل رسوله بالهدى ودين المتين، والصلاة والسلام على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم ورسالته صلوات الله عليه وسلامه، فلا يبعث نبي بعده ولا رسول بعده. قال تعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وهذا لأنه أرسل إلى الخلق كافة، وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. وانقطع الرسالة والنبوة بعده، وهو خاتم الأنبياء. لا رسول بعده ولا كتاب بعده كتابه، ولا شريعة بعد شريعته، ولا أمة بعد أمته. تلقى أمة محمد هذه العقيدة بالقبول فأصبحت عقيدة من العقائد الأساسية للمسلمين، وإن كانوا يعد كفرا كما قال ملا علي بن طالب رحمه الله. ودعوى النبوة بعد نبينا صلى الله عليه وسلم كفر بالإجماع. وما علينا